السلام عليكم. وأنا هلأ بلعب ماينكرافت. أوبسي، أنا هلأ رح أروح لتحت عشان هاي أنا عملت هاي الوضع من زمان، عملت هاي، فأنا عندي أشياء. هذا شايف هذول، أحكي لكم إذا بدكم تلعبوا ماينكرافت تعملي زي هاي، تعملوا زي هاي التخت. أول إشي عندي كثير تخت بعد. أول شي بدي أيوة، بعدين تاخد اثنين من الوايت بانر، بعدين تحطهم هون. أول شي بدك اثنين من هذول، اثنين من الوايت بانر. بعدين هيو يلا هلا راح اروح برا، بعمل هيك بعمل هيك، بعمل بحط بلف، بعمل بوم، بعمل بوم، بعمل بحط التخت هون يصير زي مساعدات، اما بعرف بكون مبين شوي من هون، اما انا عادي انا بعمل هيك. اوبس كيف انا اوبس هيك احسن. انا كثير هيك عملت 1000 اشي، انا زي 1000 زي اشي. اوكي اوكي وي بقدر انا اعمل في نفس الوحدة. في شيء أو لأن أخيرا أنا رجعت لفوق. صوني راح أدور على الفيلج مع أصحابي. بعدين يلا نط، يلا نط، يلا أيوة يلا أسرع يلا تلاقي الفيلج، لأن ولا عمري لقيت الفيلج على هاي اللعبة. شيب أو فيلج صح، هاي فيلج تاني، أنا مرة كنت هون ما في شي. فيش هون؟ لا ما تروح. صح لازم نروح ننام. يلا أسرع وتستنوا راح أعمل شي سريع. أخيرا رجعت من بيتي. هلا شيب بسم الله. أول إشي أنا أقطع هذول
وي ليش ما في مابز بعمل سبان؟ ما بعرف ليش، اما ما بعرف ليش ما في مابز بعمل سبان، غريب. Come, yes, come. Come in. No. Yay! صار عندي بيبيات. That's so cute. Okay. لازم أنام. فودو. Good night. خاتشي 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 خاتشي. أوه صحيح. راح أجرب أموت حالي. راح أموت حالي. يب راح أموت حالي. أما game rule. استنى اوكي انا رجعت. هلا راح اموت حالي. راح اموت حالي. انا حطيت keep inventory، انا حطيت false مش true، اما لسه بدي اموت حالي. واو انا كثير. طيب بقدر اشوف الفيلج هون؟ لا. واستنى. اوكي رجعت. no. Oh. No. Oh. What the hell? Wait, كيف بوثق كل اشي؟ So I can make full. booty dash it. اي شو اعمل بهذا؟ وعندي فكرة. عندي فكرة. لا هنا. واو كنت دي اوعى. كم دي اوعى بضلي اكون نو راح اوقع حالي. حطيت البلوك. بدي بكي بس ما بهتم اذا انا قربت اموت because I have hunger. I have full hunger bar. Hi
infinite water source، اما بس لازم اخذ من النص، نقعد اخذ من الجانب اللي راح نموت. كيف راح اشيل كل هذا؟ نسيت. كيف راح اشيله؟ انا اغبى واحد بالعالم، انا اغبى. ليش ما بهتم؟ او لا عادي بهتم بس انا عندي هاي يم واو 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 واو. نو، ليش انا رحت هون؟ نو بحب انا اعمل هيك. صح، انا بدي اقطع. انا طولت العب وي انا العب ما راح تصدقوني، اما باين ما راح تصدقوني. عرفت. حتى ما راح تصدقوني على هاي. ليش اخذت هاي؟ ليش شدي فيه اوي. كنت قريب. شيب no. They could have made a double. Wait, what? Wait, what is going on here? How is this doing like that? What am I doing? What the? Okay. سوري، بعرف انه هاي الفيديو كثير بورينج، لانه ما كنت احكي اشي. صح، ما كنت احكي اشي. صح. اوكي، اما باي باي.